اليوم غنديرو هاد الضريس كيف ما كتشوفوا بحال هكا خفيف مخدوم بشكل جديد اول مرة. غادي نخدموه هكا بجوج تلوينات، نديروه بحال الرانده الخفيفة اللي خدمنا بالثوب ديال البرد. كيف ما كتشوفوا بحال هكا كنشد في الثوب بحال هكا نخدم من جديد. العملية ساهله، راه ماشي ضريس الهرم هذاك مختلف، كنخدموه غريزة وحده بحال غادي نديرو عملية بناء الغرز. كنردو للجهة الثانية وكنعاودو نديرو غرزه جديدة. كنطلع هنا بجوج ديال العوينات. من بعد كنشد في الثوب كنقص بحال ضريبة وكندير ضريبة حداها. صافي، وكنجي ندير هنا غريزة بحال غادي نخدم الرانده، غنديرها في هذاك الخويط اللي درت غرزه وحده. صافي، ونرجع لهذيك اللي كانت في الراس ونعمر فيها عاوتاني. صافي، وغادي نرجع فيهم بجوج. في الاولى نثبت هذاك الراس باش ما يجينيش ناعس بزاف، ونرجع في الثانية. صافي، ومن بعد نشد في الثوب. هذا هو الضريس ديالي، يعني الطريقة ديالو ساهله، ما هو هرم ما هو درس عادي. صافي، من بعد كما كتشوفوا هكا غناخذ الحرير الثاني اللي غنخدم به الفوق، حيت كيف ما كتشوفوا بحال هكا كون خدمت الوان بعضياتهم غيجي simple. فضلت انني نخدم الواحد simple ونزوقوه باللون الثاني. كيف ما كتشوفوا هنا ما بين ضريس وضريس كنشد غير في هذيك الحبكة اللي بحال الحبكة التحتانيه. من بعد كيف ما كتشوفوا عندي هنا جوج من هنا وجوج من هنا، يعني عندي 4 العوينات اللي غنخدم في الضرس. كنشد في العوينة الاولى كندير غرزه عادية، من بعد كندخل البره ما بين هذوك الضريبات بجوج وكنلوي جوج مرات بحال بغا ندير ضريس ديال واحد، ولكن انا ما غاديش الضرس ديال واحد، غنرجع وغندير حبكة وحده فقط، حيت الضريس ديالي صغير ما يستحملش الحبكة بزاف. غنعاود نشد في العوينة الثانية وغنعمر جوج دورات، جوج لويات عفوا، نلوح الخيط ديالي لتحت ونحبك مرة واحدة. غنخدم هذوك 4 العوينات بنفس الشيء. ما نخليوش شي خويط يبقى مشنتف خارج لينا باش تجي الخدمة ديالنا نقية. غنرجعوا في العوينة الثالثة. كما كتشوفوا بحال هكا انا الحرير ديالي تقطع ولا صغير، فدرت غادي نبدل الخيط. كيفاش كنبدلوا الخيط؟ ساهله، ناخذ حرير جديد كنشدو في هذاك الخويط اللي déjà درنا من قبل. صافي، وغادي نخدموا عليه حتى نكملوا الضرس، ومن بعد غنقطعوه. غادي نجي نرجع لتحت وغادي نلوي جوج تلويات، غادي نرجع نحبك مرة واحدة لتحت ونرجع. تبقى لينا اخر عوينه هي اللي كاينه هاد لتحت. غندخل البرا ديالي تحت من الخيوط بجوج ونلوي جوج لويات. صافي، وندير حبكة وحده لتحت. صافي، كما تشوفوا غادي نرجع في الغرزه التحتانيه كاع غادي نشد فيها، ومن بعد غادي نقطع هاد الحرير ديالي حيت صافي راه تبت ليا، وغادي نبدا وحده جديدة حتى هي نشد فيها لتحت، ونبدا عاوتاني وحده نكمل الخدمة ديالي.